المغربية فخورة اليوم ب 31 اكتوبر. سيره والله ينصر سيدنا محمد السادس، واللي ما عجبو الحال ها منين يدخل وها منين يخرج. عاش الملك وديما مغرب. انا فرحان، كنهني سيدنا ومغاربه كاملين. متاخله وعندك escale في العيون في هذا اليوم المبارك. قال لك هذا اللي هوك، هذو اللي هوك، donc ما يشوفش الجن، مستحيل يشوف الجن. قولوا دائما الصحراء مغربية ومغربيه الصحراء. عاش المغرب. ديما مغرب. منبت الأحرار. محاولات من كوكب لالا وأبناء كوكب لالا لتقسيم المملكة المغربية. مبروك علينا، مبروك علينا، مبروك على كاع المغاربه، والله ينصر سيدنا. اليوم خطاب اللي كيفرح بزاف، الاحاسيس كلها كتخلط علينا. ما عرفتش، انا كمغربيه فخورة اليوم ب 31 اكتوبر، غيبقى عيد لينا ولولادنا ولولاد ولادنا. الله يرحم ملكنا الحبيب الحسن الثاني اللي بدا المسيره، والله ينصر سيدنا محمد السادس اللي كمل الفرحة ديال المغاربه. الصحراء مغربية وغتبقى مغربيه، شاء من شاء وابى من ابى. واليوم اكدنا للعالم باننا يد وحده وجنود مجندين ورا سيدنا. الحمد لله، شكرا من القلب، شكرا من القلب سيدنا، الله ينصرك. فرحانين بزاف، لا حنا لا ولادنا لا والدينا لا خوتنا لا كلشي، واحد الفرحة ما كتصورش. وعاش الملك، والله يخلي لنا المغرب ديالنا ويخلي لنا الشعب المغربي. ما عرفتش، كلشي مخربق عليا. عاش الملك والله الوطن الملك للابد. واللي ما عجبو الحال ها منين يدخل وها منين يخرج، والاعداء يموتوا، والصحراء مغربيه. الله ينصر سيدنا، وشعارنا خالد، الله الوطن الملك. وهنا من مطار العيون مباشرة كنقول لكاع اصحابي، وتا شكون حنا؟ تا شكون حنا؟ حنا المغاربة نمشيو فين ما بغينا. شمو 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 الريحة ديال الهواء الصحراء المغربيه. يا ربي يا ربي يا ربي، مبروك علينا، مبروك علينا، مبروك علينا هذا الانتصار هذا الكبير. وشحال زوينة تكون جاي من الداخلة وعندك escale في العيون في هذا اليوم المبارك. انتم صدفة كانت عندنا خدمة لقينا راسنا هنا. هنيئا للمغاربة كاملين، هنيئا لكل واحد ناضل لاجل الصحراء المغربيه، هنيئا لصاحب جلاله الملك محمد السادس على المجهودات الدبلوماسية الحثيثه اللي دارها وعلى الخطة ديالو اللي كانت ناجحة وناجعه. كنتفكر حتى المغفور له الحسن الثاني، صاحب الفكرة العبقريه، صاحب الهام المسيرة الخضراء. وكنتمنى ان شاء الله الخير لهذه البلاد والمستقبل يكون زاهر ويكون عنده مؤشرات ايجابية باش نزيدوا لقدام، باش كاع مشاكلنا يتحلوا، باش نبقاو دائما في العلالي. عاش المغرب ولا عاش من خانه. وانتم مباشرة من مدينة العيون، ديما مغرب والصحراء مغربية والمستقبل زاهر ان شاء الله. مبروك علينا والحمد لله، الحمد لله. ربي مكتب على هاد البلاد هذه، مكتب ليها ان اللي ضرها راه ما كتخرجش ليه طريفه، مكتب عليها الخير والخمير. الحمد لله، وشكرا لسيدنا، الله ينصرو، الله يطول عمره ويشافيه، على الدبلوماسية والسياسة الرشيدة ديالو، الرصينه ديالو. شكرا للدبلوماسيين المغاربه، شكرا للجنود المرابطين على الحدود المغربيه، الرجال اللي محزمين بهم واللي بهم حنايا مأمنين. شكرا للناس اللي من بعيد ومن قريب ساهموا في هذا الملف هذا، المواطنين من وطنيتهم داخل وخارج ارض الوطن. شكرا للدول الصديقة اللي ما نساوش خيرها، والمغرب معروف عليه ما كينساش الناس اللي وقفوا معاه. واحد السيد قال لي واحد النكتة قبيله، والله الا عنده الحق. داك شي وحدين هك، شي وحدين هوك، قال لي ثلاثة الحوايج مستحيل يشوفهم. قال لك هذا اللي هوك، هذا اللي هوك، donc ما يشوفش الجن، مستحيل يشوف الجن، مستحيل يشوف الملائكه، ومستحيل يشوف المحيط الاطلسي. السلام عليكم ورحمة الله، معكم نور الدين مرابط. النهار كبير اليوم، أنا فرحان، كنهني سيدنا ومغاربة كاملين because of the vote today and the recognition of the Moroccanity of الصحراء المغربية. Big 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 day, big news. والحمد لله والشكر لله. عيش الملك وديما المغرب. السلام عليكم، معكم حكيم زياش. نهار كبير. It's a big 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 day because of the vote for the Sahara. We are all proud and happy for the country and let's celebrate it and عاش الملك وديما مغرب. بعد سنوات عديدة. من محاولات من كوكب لالا وأبناء كوكب لالا لتقسيم المملكة المغربية والتدخل في الصحراء المغربية وحشر نفهم في اللي ما يخصهمش وهي الصحراء المغربية. خلاص، سالينا الهضرة في هادشي. الصحراء مغربية وكانت دائما مغربية وستظل دائما مغربية. كان في تخيل أبناء كوكب لالا واللي بيدعموهم إن هم هيقدروا ينتصروا على عزيمة المغاربة وعلى إصرار المغاربة في الدفاع عن وحدتهم الترابية، وده طبعا اللي ما نجحوش فيه، لا عمرهم نجحوا فيه ولا عمرهم هينجحوا فيه. ستظل الصحراء أراضي مغربية وتحت السيادة المغربية، وسيظل المغرب بصحرائه والصحراء بمغربها. ودايما الشعب المغربي عنده إرادة، وعلى مر عقود طويلة تعرض الشعب المغربي وتعرضت المملكة المغربية لمحاولات تقسيم من ناس بيردوا على اللي بيدافع عن المغرب، يقولوا له: انت واش دخلك؟ عشان هو بيدافع بس عن المغرب، ولكن هم حاطين نفهم في اراضي المملكه المغربيه وعايزين يقسموا الاراضي دي، ولكن لم ينجحوا ولن ينجحوا، وسيظل المغرب بصحرائه. تحياتي للشعب المغربي الكبير العظيم وللمملكه المغربيه البلد المسالم على هذا الانتصار اليومي والتاريخي. ولله الحمد، الفرحه اليوم كتعم جميع المغاربه. ملي كنقول لك بلادي ماشي بحال بلدان الناس، ما كنجيش نقولها. والله القسم، انا اليوم في مدينه سلا دابا وطالع لمدينه الرباط، الناس شوف شحال خارج. هاد الناس ما فرحانينش حيت حققوا شي مكسب، بالعكس، لان ذاك المكسب كان كيعتبروه دائما ديالهم. كيقولوا دائما الصحراء مغربيه ومغربيه الصحراء، والى ان يرث الله الارض ومن عليها. انا كنتوجه اليوم مدينه الرباط وفرحان، ما قاداني فرحه. سمحوا لي، stress، كي عندي واحد les nerfs في اللثه، غير stress كي دغيا كيبدا يسيل لي الدم من فمي. والله القسم ما قادانا فرحه. الفرحه هي اللي كتهم جميع المغاربه. القرار كما قلت لكم راه ما حيت ماشي حيت دينا الصحراء ولا دينا كاس العالم ولا المغربي حتى النخاع. كنحماق على بلادي وكنتمنى لها كل خير وكنتمنى انها تزيد لقدام. اليوم حققنا مكسب، مازال غنحققوا مكسب اخر ديال القضاء على الفساد، ومازال بلادنا غتزيد لقدام. والله القسم الا فرحان لواحد الدرجه ما كتصورش. وانا اليوم متوجه لمدينه الرباط، واللي عنده شي نزغه بغى يحتفل غيلقاني في مدينه الرباط كنحتفل معاه. والله الوطن الملك والصحراء مغربيه. يا مساء الخير، مبروك علينا، مبروك علينا الصحراء، الصحراء مغربية، عاش الملك، مبروك مبروك علينا، الصحراء مغربية. لا، الحمد لله، الصحراء مغربية وغتبقى مغربية. عاش الملك، عاش المغرب، عاش المغربي الحر، عاش ديما مغرب. والصحراء مغربية. والصحراء مغربية، ديما مغربية. ديما مغربية وتبقى مغربية. ديما مغربية وتبقى مغربية. تحيات للفنانة والنجمة أيتن عامر. منبت الأحرار، مشرق الأنوار، منتدى السؤدد وحماه، دمت منتداه وحماه، عشت في الأوطان للعلا عنوان، ملء كل جنان، ذكرى كل لسان، بالروح بالجسد هب فتاك، لب نداك في فمي وفي دمها، وكثر نور ونار. إخوتي هيا للعلا سعيا، نشهد الدنيا أن هنا نحيا بشعار الله الوطن الملك. الصحراء مغربية وغتبقى ديما مغربية. عاش الملك محمد السادس.